السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم يلقاكم في صحة وسلام باذن الله. وإلا ان شاء الله عجبكم فيديو المشاركة ديال اليوم، ما تبخلوش عليا بال like وال subscribe وشكرا. هنا حبيبي الفطور ديالي صبح واجد. كي تشوفوا معايا هنا درت اليوغورت ودرت ال hemp seed، زريعه ديال pumpkin seed، زريعه الكرعه، ودرت هنا زبدة الفول السوداني. القهوة ديالي درت فيها الحليب ديال اللوز، وهادو داك الفيتامين ديالي ديال البربرين اللي سبق لي وشاركت معكم في الفيديو السابق. so اليوم بما انني كاينه في الدار، قررت ان شاء الله غادي نخرج للكراج، غادي نجمع بلاصة المواعن ونجمع بلاصة فين كندير التخزين ديال الاكل وداكشي، وبغيت نيت باش ندير storage ديالي، اشنو اللي عندي اشنو اللي ما عنديش. ها نتوما معايا. okay حبايبي، هنايا خرجت كنجمع الكراج، مع كانوا عندي الضياف والعطله وداكشي. عرفتي المواعن جبدناهم، حتى حاجة ما رجعت لبلاصتها، وليت قلبت عاوتاني الكراج. ندير هادي البلاطو هنا في بلاصتو، ندير الاخر تا هو في الميكه ديالو. so اشنو اللي درت هنايا؟ الا عقلتو هاد الطاجيرات اللي كانوا هنا كنت دايرة فيهم الماكله. so مع الكوزينة عمرات عندي، ولا دابا كثرت المواعن ولا كلشي تيتخربق، ما بقاوش البلاكارات تيبغيو يبقاو ليا مزيانين واحد المدة طويله. وليت خويت، حيدت الماكلة من هنا، الا عقلتو كنت دايرها هنايا وسترت فيها المواعن. هنا درت هذاك الشيء اللي كنخدم به تقريبا يوميا، درتو direct حتى دخلت الكوزينه. هادو كنخدم بهم يوميا، هادو ال iron، هادو ال cakes، كلشي هادشي ديال الحديد. هادي كنطيب فيها الخبز، هادشي ال muffins. المهم راه باقيين شي وحدين غنخرجهم من الكوزينة نجيبهم نتوما نديرهم هنايا. صافي، هذوك الكاميرات القدام تمايا عندي لتحت ما كنستعملهمش ديما، قليل فين تنديرهم الا احتاجت ليهم. هنا كي تتشوفوا معايا درت هذوك الكرتونات، جمعت فيهم داكشي الصغيور بحال هذاك فاش تنصابوا الايس كريم وداكشي باش يبقاو مجموعين. وهنايا درت هادو اللي كنخدم بهم بشكل يومي، والطباسل ديال الفران ديال الكغاتان وداكشي، هادوك هما تنخدم بهم بشكل يومي، الكيك وداكشي. هنايا درت كذلك الطباسل وهادشي ديال العود اللي هنا. صافي، هنا جمعت الطباسل البيضين بوحدهم باش يجيني داكشي ساهل. هادوك الكيسان ديال اتاي درتهم تما في الباكسه ديالهم. وهذا صافي، هنا درت داكشي اللي كنخدم به حتى هويا هنايا لتحت. من بعد ما سالينا من هنا، دابا ان شاء الله غندوز معكم هنايا لهاد ال shelf هادي. خليت فيها غير هاد البلاطوات هاد في الكرتونات حتى ندخل ان شاء الله نجمع الاخرين وغنجيبهم نديرهم حداهم هنايا. هنا لتحت حطيت هاد الكاميله هادي غادي نستعملها بزاف في هاد الخريف هذا، وحطيت لهم هنا كاع الكيسان اللي كيبغيو يديو معاهم في الطوموبيل تيشربوا فيهم. درت لهم هادو تما ساهلين، بحال دابا الا كان شي واحد داير قهوة سخونة ولا شي حاجة دغيا كيديرها في الكاس وكيهز، الا كان هكا شي واحد اللي كيعطي السخونيه. صافي، هنا درت القراعي ديالي ديال العصير وهادو ديال الحليب. الصافي، درت المواعن. في الحقيقة خوات عندي الكوزينة بزاف، خوات عندي بزاف. بالنسبة للاكل اللي كان عندي تمايا في هذيك الجهة ديال فين درت المواعن، حطيت في درتهم هنا، ستفتهم في هذه because عريضة وهزات ليا بزاف. الفوق كي تشوفوا درت الخل، la chapelure، القهوه، الشوفان والروز. عندي الروز هذا ال jasmine rice وعندي هذا ال basmati rice. هنايا لتحت الكاتشوب، الحليب اللوز، العسل، baking soda، المهم كاع داكشي ديال. وهنا درت فيه داكشي ديال ال cans كلهم هنايا وجدتهم. هنايا المربى اللي كاين عندي، زيت لوز الهند، الزيت باش كندهن لاطات، وهذه الزيت الرومية. هنايا درت les pâtes، داكشي اللي كاين عندي هنايا. هنا درت les pâtes ديال الحمص، مع انا ما كنبغيش مثلا ناكلش هذه ديال الدقيق، كناخذ ديال الحمص تكون فيها البروتين وما تطلعش السكر بزاف. عندي هنايا سباغيري. صافي، هنايا المهم استفدت كاع داكشي. الدراري درت لهم باش يجيهم ساهل، هنا درت لهم العصير ديالهم كله هنايا، الماء المعدني وعاوتاني الماء قريعات صغار بحال هكا، باش الا بحال هكا بغا يديو معاهم المدرسة ولا شي حاجة كيجيهم ساهل، غير تيجيو تيهزوا دغيا، ولا ملي كيجيو عندهم صحابهم تيكونوا يلعبوا في الجرده تيدخلوا دغيا تيهزوا داكشي اللي بغاو. صافي، هنايا داكشي اللي كنت علبت انا اللي وجدت معاكم. هنا عندي دجاج، اللوبيا، خيزو والعدس. تحت هاد الطارو الابيض درت فيه الفينو، هذا درت فيه القمح 100% قمح بنخالته بكل شيء ليه. هنايا درت فيه ال force وهذاك درت فيه السميده، هكا باش كنعمر هذوك القراعي اللي تيكونوا عندي لداخل، وتيبقى هنايا اللي كثير ما يبقاش معمر ليا الخزانة ديال الكوزينه. كيجي هنا كلشي مجموع وساهل. بقى بحال دابا عمرت انا already الخزانة الكوزينه. دابا هادشي اللي شاط، ونفس الوقت درت ورقة وستيلو وشفت داكشي اللي خاصني الزيت ديال الجوز الهند، خاصني زيت البلدية ما بقاتش عندي، اخر 3 لتر كانت عندي راه دخلتها دابا. Les pâtes هما ما بقاوش، وما بقاتش عندي هذه معجون ديال الطماطم، عندي غير la sauce، خصني نزيد من معجون ديال الطماطم حتى هوايا. المهم انايا كنجمع وتنكتب. صافي حبايبي، هنا كي شفتوا معايا انا ساليت، دخلت شفت الساعة لقيت مشى الحال، donc غادي هذا غنوجد لهم غدا. غندير ان شاء الله، فكرت غندير العدس والروز. الحمد لله هذيك الخدمة ديالي والتماره اللي كنت كنضرب شحال هذا فاش درت التعليب ديال هاد الخضرة والعدس وداكشي، ها هو يا دابا الحمد لله. غنشلط قلت لكم غير البصله والثومه تشحر مزيان وندير هذا العدس، وعندي هنايا tomato sauce bio غادي نزيدها ان شاء الله. صافي، وندير الروز ديالي طيب، وها الغدا صبح موجود دغيا مع une salade دغيا. كينفعوا هاد الشيء ديال المعلبات دغيا. حتى تشوفوا معايا الروز ديالي هو صبح موجود، كنت درته هويا قبل من العدس، وهنايا هذا العدس ديالنا. شوفوا معايا البنات، 5 دقائق العدس صبح عندي موجود. تشوفوا ناقصه عليه. صافي، غندخل دابا ان شاء الله هاد الشرائح ديال اللحم الفران. صافي، هنايا نقصت على العدس عافية مهيله، وجيت هنايا عندي هاد الباب هنا كاين مقسوم عندي جوج، كاين هاد الدجاجة الفوقانيه وكاينه التحتانيه. دابا مع ما بقاش هذاك الصهد، طفينا ال climatiseur ولا دابا البرد، قلت غنحيد هاد الدجاجة وندير في بلاصتها الشبكه، لان كيعجبني مع الصباح منين نفيق كنحل البيبان والشراجم وكيدخل داك fresh air للدار، كتولي الدار كلها بحال باكين على برا، تدخل لها البرد وداكشي زوين. وهادو هما الشهور اللي عندنا حنا كنقدروا نحلوا فيهم يعني بحال هكا الشراجم ولا البيبان ولا هذا، سبتمبر واكتوبر ونوفمبر. نوفمبر شوية غير تقريبا ديك السيمانة الاولى ديالته. لا دابا حنا في الجزيرة في الصيف تيكون سخون الحال بزاف، وفي البرد كيكون البرد بزاف. يعني عندنا هاد الشهرين هادو كنتمتع بهم انا في الحقيقه، كان يعجبني نحل هكا الشراجم والبيبان. صافي، هي هذيك. انا دابا حيدت الدجاجة كي شفتوا معايا وركبت الشبكه. صافي، كنزير هادو شويه، غادي نحطو التليفون وغادي، حيت كندير لهم واحد البياسه باش كيتزيروا ما يتحلوش، يعني اي واحد بغى يدفع من على برا ولا شي حاجة ما يتحلوش. صافي، هذيك. دابا ان شاء الله غندوز غنمسح هاد الدجاجة التحتانيه وغادي نحيد هاد الريد هادي كنت دايرها ديال البرد بقات تما. غنمسح ان شاء الله الباب حتى هوايا، وغادي ندير ان شاء الله ريد ديك ال ring ديال فصل الخريف. كي تتعرفوا فصل الخريف ما شاء الله اللوينات ديالو، انا من المعجبين. يعني شوفوا، الحمد لله على كل الفصول، والحمد لله والشكر لله على كل شيء، على الصهد، على البرد، على كل شيء. فصل الخريف انا كنحماق عليه بهذوك الالوان ديالو وداك الشيء. صافي، هنا كي شفتوا معايا مسحت الباب، غادي نرجع هاد le signe ديال welcome وندير ان شاء الله ريد ديال ال fall. انا جبت الكرتونه ديالتي اللي فيها الديكورات وداك الشيء ديالي ديال فصل الخريف. صافي، هي هذيك درتها دابا هنايا. صافي، ودابا قربوا يجيو الدراري من المدرسه، غنوض نوجد لهم الطبلة ونحط الغدا. هنا اعزائي الاكل ديالنا صبح جاهز. هنا شرائح ديال اللحم اللي شاركت معكم ديال الديك الرومي وديال البقري، حمرتهم في الفران. هنا درت واحد جوج طباصل فيهم هنا واحد سلطة ديال السبانخ. هذا العدس ديالنا كي تشوفوا معايا اللي كنت درت التعليب ديالو في المنزل، 5 دقائق كان العدس موجود عندي، خليته هو اخر واحد. وهذا الروز ديالنا اللي طيبنا. هنا حبايبي غادي نقول لكم بسلامه عليكم، كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شاركت معكم الصباح ديالي كي دوزتو. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم باذن الله، وما تبخلوش عليا بال like وب subscribe. مع السلامه.